تخيل معايا تكون مزوج بمرتك وكتدخل الرجال لقلب دارك، ومن فوقها كتصور فيديوهات وكتقول لك اجي تفرج الا بغيتي، وانت كتسمح ليها. علاش؟ حيت كتبغيها. هاد القصة هي اكثر قصة مستفزة سمعتها في حياتي، اكثر قصة انا بقيت واحد اللحظة مصدوم ومشوكي بهول داكشي اللي سمعت، وكنقول واش احنا عايشين مع رجال ضعاف لهاد الدرجة، ضعاف ضعف في ابهى تجلياته. حيت الراجل كتحكم فيه العاطفة وذاك القلب كيتحكم فيه مع وحده اللي ما عندهاش ضمير نهائيا. النتيجة هي هادشي اللي غادي تسمعوا في هذه القصة هذه. فما كرهش انكم تسمعوا القصة من الاول حتى الاخر، وما كرهش انكم تاخذوا العبرة. الله يرضي عليكم الاخوان، انا كنعاود لكم القصة باش تاخذوا العبرة. العبرة الاخوان انكم عمركم ما تاكتيفيو العاطفة للدراري. القصة كتعاود على واحد السيد وخدام مزيان، خدام خدمة مزيان. انا ما غاديش نعطي les détails نهائيا، لا المدينة لا الخدمة ديالو، احتراما لمشاعر هذا السيد اللي هو اللي جا دوا معايا وهو اللي عاود لي القصة. مول القصة هو اللي عاود لي بكل شيء، بالدلائل بكل شيء. انا دابا كنهضر شوية منفعل لانه هو براسو عصبني. فالاخوان السيد، وبين قوسين السيد normal، ما عندوش شي مرض نفسي، السيد normal باش نقول لكم، ولكن داكشي اللي دارو هو anormal. داكشي اللي خلى راسو يوصل هادشي هو اللي بان لي انا ماشي anormal من الاخر. فالسيد خدام خدمة مزيانه ديال بصح، كيتوشي ديال بصح. تعرف على واحد البنت صغيرة عندها تقريبا 20 22 عام، هو عنده تقريبا 31 32 عام، الفارق بيناتهم 10 سنوات. البنت كانت كتقرا في la fac. المهم مشى شاف البنت، عجباتو البنت، مشى دوا معاها من الاخر، مشى هضر معاها. البنت هضرات معاه، خدا النمرة من عندها، بقى داوي معاها في واتساب. صافي عجبوا بعضياتهم، طورات العلاقة. قال لها ودي راه بغيت نتزوج بيك من الاخر. البنت قالت لي راني باقا صغيرة وباغي نكمل قرايتي. قال لها ماشي مشكل، نتزوج بيك وكملي قرايتك، ما كاينش مشاكل. فقالت لي غير صبر، نصبروا واحد العامين بما نيت نعرفوا بعضياتنا وبما انت تتوجد راسك. قال لا هو انا راه واجد راسي. يعني السيد فيه الزربه. وسولته هنا قلت لي خويا علاش زربتي لهاد الدرجة؟ قال لي كنت كنبغيها. وهو اصلا ملي قال منفعل. قلت لي واه كتبغيها، ما تعطيش راسك شوية الراحة، ما توقفش واحد شوية انك تريح اصاحبي وريح، ماشي بالضرورة. قال لي لا والو، قال لي انا خاصني نتزوج بها باي طريقه. فهي هذيك الاخوان السيد خطب السيدة، ايوا هي ديك دا والديه باش انهم يشوفوا البنت. امو قالت لي البنت زوينة وهادي الاب وكذا مثال. صافي توكلوا، صافي داروا la date ديال العرس. شي واحد النهار قال لي كانت معايا واحد السيدة وصلتها معايا في الخدمة. البنت كانت غاده مسخرة الوالدية، وانا سبحان الله كدايز من تماك وما كنتش عارف باللي خطيبتي غدوز من تماك. قال لي تحصلني، هي حصلاتني يدي لي، قال لي دات لي الشوا بقى شي خوات انت خنتيني. قال لي قلت لي واش حصلاتكم في شي وضعية ما هياش؟ قال لي قلت لي، قال لي لا. قال لي البنت كانت جالسة حدايا كنت خدامه معايا وصلتها السيدة داخله سوق راسها اصلا. قال لي ما تقبلاش البلان. قال لها غير بدا كيشرح لها باللي راه ما كاين والو بينه وبين البنت وكذا وهادي. قالت لي انت خنتيني وانت ما كتبغينيش، وبقات عليه بديك الهضرة. فصافي بردات معايا تمشي تبلوكي. منين قال لي منين بلوكاتي خويا بحال تهزيت. قال لي كنعيط لها بحال شي بيل، قال لي كنمشي كنعيط لها بنوامر اخرين، قال لي كتجاوبني كتسمع صوتي كتقطع عليا دغيا، كنبقى نعيط لها شي 100 appel. قال لي داك النهار شي 200 appel. وواحد الوقفة الدراري اختبروا الدريه اللي معاكم ولا المراة اللي معاكم في هاد البلانات هادو، فاش وقع شي نزاع وبقات تعيط وهي ما كتجاوبش، بقات تعيط لها ما تعيطش لها نهائيا. هادي وقفه الاخوان باش نتوما فاش يوقع شي نزاع وتبقى تعيط المرة الاولى الثانية الثالثة ما تجاوبش، ما تعيطش لها مازال، ما تعيطش لها. واخا تكون انت اللي غلط وما عرفت شنو داير، ما تعيطش ليها، ما تعيطش ليها نهائيا. نرجعوا القصة الاخوان. بقى كيعيط لها 100 appel، 200 appel، حيت هما كتجيهم هذاك l'ego كيسحاب لهم، فهمتي؟ راه واخا تكون كاين، هما كيركبهم واحد l'ego في شكال ديال بصح في هذا ال plan. فهي هذيك الاخوان. قال لي بقيت كنعيط لها، البنت ما كتجاوبش، ما كتجاوبني، ما كتجاوبنيش. هي كنجاوب لها ميساجات، كنبكي كنبكي عليها. قال لي يا صاحبي في واتساب كتطلع ليا vues في نوامر اخرين وكتبلوكيني من بعد. قال لي بقيت على هاد الحال سيمانه خويا، والله ما كنت كنعس. قلت له ما كنتش كنعس؟ قال لي والله ما كنت كنعس. كتقول لي ما بقيت باغا نبقى معاك، انت ما كتسواش، كنتوما كاع رجال كيتخونوا وكذا هادي. وانا نسولك، قلت لي خويا واش ما كنتش كتحس باللي البنت كتبغي؟ قال لي الصراحة هي كنت كنحس ديما هي بحال غير ديك اللعبة معايا حيتاش كنخرجها قال لي هادشي ما وعيت به حتى داكشي اللي غادي تسمعوه الاخوان. فبقيت بحال هكا، قال لي بقيت بحال هكا مجرجراني يا صاحبي واحد الشهر. وقال لي بانت في عيني يا صاحبي هنايا ما كنعش، كنمشي للخدمة موضر. قال لي العاطفة صاحبي، قال لي محكمة فيا العاطفه، قال لي كنبغيها. قال لي والمشكل والله خويا ما غلط. قلت ليه ما تحلفش ليا يا صاحبي، قلت ليه ما تحلفش ليا انا، قلت ليه. قال لي والله تا خويا ما كنت، والله ما خنتها خويا، والله ما خنتها صاحبي. كيحلف بالله الدري من نيتو من الداخل ديالو. قال لي والله ما خنتها. قلت ليه خويا انا تيقتك، ما كاين لاش تبقى تحلف ليا بزاف. قال لي حتى واحد النهار الصراحة قال لي جاوباتني، هي بقيت كندوي معاها، قلت لها سمحي لي، عرفت الغالية تخيل انا ما غلطتش، كنقول لها اعترفت بغلطي. قال لي هبطت كواريه من الاخر، دليت راسي، كي دليت راسي واحد الدل ما عمرني في حياتي يسحب لي راسي غادي ندل راسي على ود هاد. قال لي وانا بعقلي زعما كبير، عندي 32 ولا 34 والبنت عندها 24. قال لي دلي بيني وبينها 10 سنين اصاحبي، وشوف فين وليت. قلت لي انت اللي حطيتي راسك في هاد الشيء اخويا. فهي هذيك الاخوان. قال لي مشيت، صافي هذيك كملنا المسائل ديالنا حنا نتزوجوا. قال لي خويا اقسم بالله لقهراتني خويا، راه ما يمكنش حال قهراتني. قال لي خويا راه ما كاينش ديك القضية ديال الحق طيب ليا. قال لي كنطيب راسي. قال لي ما خداماش انا اللي خدام. قال لي حوايجي ما طويهمش ليا، ما تصبرنهمش ليا، ماكلتي ما طيباش ليا. قالت لي كتقول لي طيب راسك، حوايجك صبر لهم راسك، ما بغيتيش نخليك. قال لي ديك ما بغيتيش نخليك. قال لي كنبقى نتفكر ديك الشهر اللي دوزتها. قال لي كنولي نخاف، كنولي مخلوع، نخاف تخليني. قال لي ملي كنخاف تخليني كنقول اللهم بحال هكا ولا تمشي تخليني. قال لي كنضطر انني نصبن راسي وكذا وهادي، ونصبن لها حتى هي حوايجها. قال لي تخيل نخدم ونصبن لها حوايجها. قال لي نطيب لها ماكلتها. قال لي دزنا بحال هكا دوزنا. وقالت لي ديما كتجي عندي الوالدة كتلومني على هادشي، كتقول لي كون راجل ولدي معاه وانا والو، هي انا مرفوعة صاحبي. قال لي ما نقول لك واحد القضية، قال لي راه ما ساحله ليا ما والو. قال لي نقول لك اللي كاين، قال لي la faute مني انا، la faute مني انايا ماشي سحرات ليا انا. هو فهم غلط باش نقول لكم. بقى على هذا المنوال واحد العام الاخوان، واحد العام. هي واحد النهار قال لي تلقيت باللي كيجيو عندي الجيران كيقولوا لي ودي راه المراة عندك راه كتدخل الرجال. قال لي في الاول ما تيقتش، مشيت عندها واجهتها بهذا ال plan. قالت لي ما كندخل حتى شي واحد. قالت لي واش تقول لي؟ قالت لي لا غتمشي تيقوا وما تيقنيش انا وهادي صافي نتفرقوا. قال لي كنسمع هادي صافي كنسكت. قال لي فما كتقول لي نتفرقوا كنسكت. قال لي صافي كنحضر راسي وكنسكت. قال لي ولا كيبقى كيدخل يشتكي. قال لي مشيت فهمتي كريت لها واحد يتباع خدنا. قال لي مشيت لقيت واحد النهار جالسة مع واحد جوج رجال في واحد القهوة. هي داك خونا اللي خلصت باش يتباع جا صور لي المسائل. مشيت واجهتها بالحقيقة. قالت لي جالسة معاهم هما des amis ديالي وانت مالك، وعلاش صيفط لي هاد الرجال يصوروني؟ انا اش غادي ندير؟ ما بقيتش باغا كاع، ما بقيتش باغاك، طلقني. قال لي اسمع ديك الهضرة وانا نقول لها صافي صافي صافي، ملي انت ما عندك معاهم حتى شي حاجة صافي غبقاي معاهم. ها جلسي معاهم. قلت يا خويا واش؟ قال لي اسمعني الله يرضى عليك كيما سمعني. قلت يا خويا ما لا خويا سير كمل ليا. قال لي يا خويا بحال هكا بقينا بحال هكا صاحبي. عاد باش ولات كتهضر مع الرجال حدايا بلا لالي. قال لي يا خويا ما فهمتش انا شنو طرا ليا. قال لي كنخرج، قال لي تقدر تخرج تقول لي مع 9 الليل يجي عندها، تقول لي هو جا عندي l'ami ديالي فلان. انا مشيت معاه، قال لي كترجع حتى لواحد ولا جوج الصباح، قال لي ولا قلت شي حاجة ما غتعقلش عليا غطلقني. واحد النهار قال لي هي غادي تصيفط لي واحد الفيديو مع واحد الراجل في دارو، قالت لي كنتي راجل طلقني. شفت الفيديو تصمكت، مشيت شنو درت؟ مشيت لعند الضابطه القضائية، عطيتهم داكشي كامل. جابوا السيدة قالوا لها واش اللي صيفطتي الفيديو؟ هي تقول لهم لا ما كاين، بدات كتبغي تنكر. قالت لي واش انا صيفط لك شي فيديو؟ قال لها انت صيفطتي فيديو. صدمها خونا، صدمها في الاخر. قال لي صيفطتها واحد العام ونص ديال الحبس. قال لي تا وليت واحد اخر اصاحبي. قال لي صافي صيفطتها عام ونص طلقتها. قال لي الحمد لله بيني وبينها لا وليدات لا والو. قال لي من هادشي كامل، قال لي ما عمرني ما عرفت راسي انني غنوصل هاد المواصل، ما كرهتش ان المتتبعين ديالك ما يحكموش العاطفة ديالهم مع حتى شي مرة. فهذه النهاية ديال القصة. العبرة من القصة هو ما تحكمش قلبك، حكم هذا. الله يعاون.